مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من حلقات برنامج فولورز الموسم الثالث. ضيفتنا اليوم هي واحدة من المؤثرات الجميلات. معنا اليوم غيتا أقصبي المعروفة بغيتا ترينجي. مرحبا بك معنا اليوم غيتا. شكرا على الاستضافة. مرحبا بك انت لقبول الدعوة. ميرسي بوكو دو مافوار انفيتي. صافي بليزير. اول حاجه غنديرو غيتا غادي نقربوك من الناس اكثر وغنتعرفوا عليك في البورتري ديالك. ضيفتنا اليوم هي غيتا أقصبي من مواليد 25 شتنبر، تزادت بمدينة تولوز فرنسا برج الميزان. في سنة 1999 قدرت تحصل على البكالوريا، ومن بعد درست إدارة اقتصاد اللي حصلت فيها على الإجازة. هنا قررت تكمل الماستر ديالها في التدقيق والرقابة الإدارية. بدات حياتها المهنية في المجال ديالها، لكن ضيفتنا كانت مهتمة بمجال الموضة، وفي سنة 2017 قررت تدخل لعالم الفاشن، وهنا بدات مشروعها الخاص، حيث كانت كتشارك صورها بملابس خاصة بالبراند ديالها على انستغرام. العزيمة والإرادة خلت ضيفتنا تنجح في مشروعها وفي السوشيال ميديا أيضا. من بداية مسيرتها الآن صبح عندها أزيد من 145 ألف فولورز على انستغرام. غيتا تبارك الله عليك. شكرا. اول حاجه باركور انتليكتويل جد مشرف. ميرسي. شكرا. غيتا انت خريجه جامعه السوربون. اكزاكتومون. ومن بعد درتي ماستر في احد المدارس التجاريه الكبرى في باريس. الوغ اول حاجه زعما قبل كانت معنا استاذه سحر زروالي اللي هي خريجه احدى الجامعات المغربيه. كنشوفوا دابا بلي انفلونسوز عندهم ان باركور يونيفرسيتير زعما مشرف وجد محترم، ومع ذلك كيحطوا لو باركور ديالهم وكيمشيو في الانفلونسينغ وكيمشيو في مواقع التواصل الاجتماعي. واش سي ان بلوس تكون لا فورماسيون ديال الانفلونسور تكون زعما فورماسيون مزيانه؟ واش كتنفع في شي حاجه اولا جوست واحد كيديرها في الاول ومن بعد كيبدل الباركور ديالو؟ انا بديت الحياه ديالي المهنيه على حسب الدراسه ديالي. كان عندي في الاول رغبه باش نكون اكسبير كونطابل، عليا بديت في واحد لو كابيني دوديت، ومن بعد واحد المده 3 سنوات دخلت البنكه. دوزت 7 سنوات. ولكن كنت باغا دير لو ميتي ديال طون بابا باسكو حتى هو سان اكسبير كونطابل. اكزاكتومون. كنت باغا ندير الميتي ديال مون بابا. هذيك هو اللي كانت عندي الرغبه اللي عليا سميتو تبعت سميتو الدراسه العليا في هذاك الميدان. ولكن كان عندي دائما اراده باش ندير واحد البروجي خاص ديالي، وما كنت دائما كنت نقلب شنو غادي ندير، ودائما تنقول لا داكشي مع انا جو سوي فينانسيير. واش السالاريا صعيب على لا فام؟ السالاريا دابا كنشوفوا دو بلوس اون بلوس لي فام كيهربوا من السالاريا. ماشي صعيب، نو او كونترير سي با صعيب، مي سوف كو لا فامي اون فوا كو تتولد وتكون عندها وليدات تولي عندها دوطخ زونغاجمون، سيتادير كو هذاك لا ليكيليبر سميتو الميزان بين الحياه ديالك الشخصيه والحياه ديالك سميتو المهنيه زعما شويه صعيب باش دير داك لو بارفي ايكيليبر. زعما عليها انا ولدت جوستومون بنتاتي بجوج، كنت في هذيك امين. كنت في ذاك الوقت كنت في البنكه، بحيث كنت خرجت من الكابين دوديت ودخلت البنكه، ومن بعد محت البنكه تعطيك واحد المده ديال لو كونجي ماتيرنيتي، وباش خديت هذيك المده باش نفكر فريمون شنو غادي نبغي ندير. في هذيك الساعه بون بعد مي دخلت ان اوتر كابيني اسمو مولا، ولكن ماشي اون اوديت، خدمت في لي فونكسيون سوبور وفي لي ريسورس هيومان في الشؤون الاجتماعيه. و جو me suis occupée aussi ديال لو ريكروتمون في هذا لو كابيني، ولكن بقات عندي داك الرغبه خصني ندير ان بروجي. في هذيك الساعه سميتو انا كان عندي هوايه دائما ملي كنت صغيره هي الموضه. جي توجور ايمي، جي توجور ايتي تري كوكيت، جي توجور دونك جو me suis dit علاش ما نديرش هي فراس كيف ما تنقولوا باللغه ديالنا. ولكن هذه ملي كنت صغيره زعما ماشي بحال تشوفك شي واحد يقول لك يمكن انت مكبره ولا شي حاجه، مي انا كنت دائما بحال هكا زعما ملي تعرفني ملي كنت صغيره وانا كانت عندي هاد الهوايه هي هذه. ومن بعد مشيت سميتو المعارض في فرنسا وفي ايطاليا، وفي هذيك 2017 صافي قلت غادي ندير هذا لو بروجي ديال حسب الموضه. وفن سميتو بغيت نحل المحل ديالي اللي كنا ان بوتيك ملتي مارك، واخا زعما خارج على القرايه ديالي، ولكن la passion c'est pas grave, je vais faire quelque chose qui me passionne. وحبستي لو سالاريا ديك الساعه ريتا وتفرغتي للبروجي ديالك ولا بقيتي كديرهم بجوج؟ بقيت نديرهم بجوج. هذيك هي فين كان شويه صعيب، سي كو في الاول ملي بديت سميتو البروجي ديالي كنت ندوز الصباح
في الخدمه وفي الهجيه كنت نمشي في لا بوتيك. دونك سيتي تري ديفيسيل في الاول باش نلقى داك الميزان. وكان هذه هي باش نرجعوا على السوشيال ميديا. قبل مي كنت عندي الفكره باش ندير البروجي ديالي بديت نبارطاجي لي فوتو ديالي سور انستغرام. اما كان عندي انستغرام بحال اي واحد كان عنده، مي كان عندي كونت نورمال ديالك ديال لا بيتيت فامي فوالا كونت خاص زعما بريفي هذا وخليته بريفي حتى حليت لو ماغازان ديالي. وعاد رجعته في هذه عمومي رجعته بوبليك فداك من بعد واحد الشهرين ولا 3 شهور. مي كانت بحال كنت مخوفه باش نحلو قلت مع راسي غادي يكون قبل كنت ناكسبتي. دونك كانت عندي واحد النسبه هي كانوا هي لي فام كي مو سويفي و لي زوم كي مو سويفي سيتي دي جون كو جو زعما كنت نعرفهم دي جون د لا فامي ولا دي زامي. دونك هكا بدات سي تو فو القصه مع انستغرام. سادير قلت يمكن داك الشيء غادي يعاونني مي غادي نحل المغازان ديالي. مي حيت انا كنت عندي تنبارطاجي لي فوتو ديال دو لوك ودو مود. دونك جو مسو دي راه سا فا بوتيتر سورمون ميدي. دونك هكا بدات العائله ديالك لونطوراج ديالك حيت كونطون ديال العائله سي لا بيتيت فامي اي لا غراند فامي بيان سور. كيفاش جات القضيه ديال ليكسبوزيسيون الانترنت؟ واش تقبلوها؟ واش ما عجبتهمش؟ واش الناس قالوا لا؟ باسكو كنعرفوا بارفوا لو هذاك لو شونجمون دو كارير حنا كنكونوا موتيفي باش نديروه مي بارفوا لونطوراج ديالنا ما تيأكسبتيش. تيقول لك انا عرفت كتقرا هذا الشيء خاصك دير هذا الشيء. ماشي ما تقبلاتش ولكن زعما بحال اللي قلت لك حنا كنا في واحد الاطار زعما اللي هنا مهني داك الشيء كلشي تيكون كاري زعما مقاد. دونك ابخي السوشيال ميديا الواحد يتخلع باسكو تشوف مع راسك واخا تتهضر على الشؤون الشخصيه ديالك تتوري حياتك شويه هذا تحق الناس يديروا دي كومونتير اللي بارفوا ما زوينينش وحنا هانتينا باغ اكزومبل سافرتي مشيتي الناس غادي عارفه تتعرف شي حاجه الشؤون ديال حياتك زعما هذه هي اللي لا حيت لي زانفلونسوز ما عندهمش الحق يكذبوا في فاسون ما يقدروش يقولوا لنا ما كاينش في كازا ولا ما كاينش في المغرب ولا وهذه يمكن لهم يقولوا بعد المرات يمكن لك تقول شي حاجه اللي الشؤون ديالك الشخصيه. شحال مره انا بعد المرات سافرت وما قلتهاش باسكو كانت شي حاجه شخصيه زعما بريفي سي دي شوز بريفي جو با انفي دو لي بارطاجي. هذيك زعما سا ريست كون ميم دي شوا بيرسونيل زعما مي ابري كون تو بارطاج سي اوسي بار بليزير. بعد المرات واخا ما كنتش واخا tu vois ما عارضينش عليك ولا شي حاجه tu partages pour le plaisir parce que tu as envie de partager un bon plan ou là un endroit un restaurant ou là d'une manière générale. Et l'idée كيفاش les parents ils l'ont accepté. Le papa est expert comptable ou بنتو normalement expert comptable. Ta maman je pense elle est médecin. Elle est orthoptiste. Voilà اللي عندهم des métiers carrés معروفين prestigieux. واللي normalement البنت دارت لا فورماسيون ولا été في لا سوربون باش فريمون تخرج تبان لو باركور ديال son père. الراجل اللي تزوج بك expert comptable. راجلي ماشي اكسبير كونتابل اللي تزوج بك انت على سبيل في اكسبير كونتابل. لقى صافي مشات لقات جا في الحوايج والفاشن ولا بوتيك والاكسبوزيسيون انترنت. شنو كيفاش كانت لا رياكسيون ديالهم؟ هما لا رياكسيون هما كانوا قالوا لي دير داك الشيء على حسب الاطار ديال لو ماغازان ديالك. ما كانش عندهم مشكل باش اكسبوزي دي لوك. هما كان عندهم شويه مشكل كانوا خايفين على حياتي الشخصيه على بنيتاتي على هذا الشيء على الاطار بحال الابوين زعما سي سكي نورمال سادير كو تتخاف على عند الناس. حنا عندنا دائما هذاك ليدي اوسي في نخافوا من العين ويعرفون زعما تتبقى لا ديسكريسيون سادير كو حنا اوني كان ميم دو ناتور دون نوتر هذا لا فامي اوني ديسكري مي هذه ليكسبوزيسيون اون فو با ديسكري. Donc voilà. Donc mais il faut après le juste milieu et pour pouvoir faire les choses زعما qui me ressemblent. نحاول ندير هذا pour partager aussi des messages à travers ça ماشي باش نبارطاجي حياتي. au contraire je veux partager des choses qui vont les يستافدوا منهم les femmes en général parce que c'est essentiellement des femmes qui حلات ريتا لا باج انستغرام حلات ريتا لا بوتيك ديالها بدات لا باج انستغرام ريتا ترينجي existe. كيفاش ça a démarré؟ واش tu as eu beaucoup de problèmes au début؟ واش تحاربتي؟ واش لا؟ واش وصلك لو مال ديال لا كونكورونس لو مال ديال لو ميليو؟ كيفاش ريتا افونسات في الديبار؟ سورتو الديبار ديما تيكون صعيب.
ديبار تيكون تبع انا الديبار بحال اللي قلت لك ما كانش عندي داك الرغبه باش نكون زعما نقولوا انتر كيمي مؤثره كان عندي رغبه باش نبارطاجي دي لوك لا مود داك اللي سميتو الهوايه ديالي اللي كانت وكان زعما اون اديكواسيون افيك لو ماغازان دونك بوتي تابتي زعما بحال خديت شويه ديال الثقه في النفس باش نقول علاش ما في الاول باش نهضر باغ اكزومبل في اون ستوري نهضر زعما بطريقه زعما مطلوقه كانت تجيني معجزه ما نقدرش ولكن بشويه خديت شويه ديال الثقه في النفس وقلت علاش بشويه دي شوز اللي يمكن لهم يفيدوا شي زعما ان دومين بارتيكولير مثلا لو سبور مثلا لو فات لونتربرونيا بارتاجي دي كونساي sur aussi sur tout ce qui est relatif à mon domaine les ressources humaines donner des conseils à des... je me suis dit علاش لا ما نبارطاجيش petit à petit des choses qui peuvent aussi intéresser des femmes comme moi ou là des jeunes qui maintenant qui peuvent qui me suivent donc voilà c'est هكا بدات ريتا parmi les influenceuses اللي كنسميهم كلاسي بريميوم يعني كيكونوا بعض العلامات التجاريه الراقيه اللي ممكن يكونوا راقيه يعني غاليه في الثمن مجموعه من ما بقاتش في الثمن بقات في لو ستيل يعني متبعك واحد شريحه من المجتمع معينه اللي حتى هي بريميوم كيفاش غير عرفت تبلاصي راسها في هاد لا ترانش هادي وماشي في وحده اخرى كيفاش غير تعرف تطلع وتغري او تجاوب على لو بوزوان ديال لي غراند مارك اللي عندهم دي كولابوراسيون معاك وتجاوب حتى على لو بوزوان ديال هذيك الشريحه المجتمع اللي هي شريحه يمكن نقولوا عندها شويه فلوس بالحقيقه زعما ما درتش شي هذا زعما كنت على طبيعتي زعما ما حيت ما يمكنش هاد سميتو لو بوزيسيونمون بحال اللي تنقولوا تيبقى زعما نورمال اون افون ديتر انفلونسور ولا اون دي فام ولا دي زوم زعما كيفو دونك اون دو ريفليتي نوتر رياليتي زعما الحقيقه ديالنا ماشي كاع لي انفلونسوس كيريفليتيو لا رياليتي ديالهم وهذيك هذه هي زعما نورمالمون هذا هو اللي خاصو يكون زعما ولكن ماشي هو اللي كاين ماشي اللي كاين دائما هادشي مي نورمالمون هو اللي خاصو يكون زعما باسكو ما حتى نتبعوش ما تنتبعوش ماركه ولا تنتبعوا ان برودوي تنتبعوا اون بيرسون دونك لا بيرسون elle doit être quand même elle doit refléter bien sûr sa réalité مي بزاف ديال لي انفلونسوز ما تيرفليتيوش لا رياليتي لدرجه ان بارفوا الواحد تيقول مع راسو واش لا واش زعما واش انا عايش ولا لا كيف كنمشيو لي ويكاند بارتو اللبس اللي كيتشرى البلايص اللي كيتغداو كيتعشاو فيهم حتى من لي زيستوار دو كوبل اللي كيديروا لي كادو اونتر كوبل بارفوا لي انفلونسوس كيعيشونا في واحد العالم اللي هو شويه ماشي واقعي اللي ماشي واقعي هادشي بصح عندك الحق ولكن فو سافوار كو داكشي راه كلهم سي سون دي بارتناريا دي كولابوراسيون دونك ماشي كان يمكن زعما ما خصو يمكن لك دير بحال هكا توري ولكن توري عاوتاني الحقيقه ديالك سادير تالي كنتي تاكل شي نهار في دارك عادي خصك يمكن لك توريها ماشي مشكل زعما باش يعرفوا الناس بان راك كاين هكا وكاين هكا زعما ماشي دائما يمكن لك تكوني دائما مسافره دائما هادشي خصو يكون زعما الواحد خصو يعرف يميز ويقول باش تا دوك باسكو دابا مثلا لي بيرسون اللي غادي تتبعوني انا واخا هكاك عندهم واحد يسون ديجا فوق 25 عام دونك واخا هكاك الناس راهم ديجا عندهم اون فادير ان ترافاي دونك شاربين عقلهم سادير عارفين تيعرفوا يميزوا تتبقى في هذيك الفتره ديال هذوك الشبان ولا لي جون في كي كومونس لي زادو لي دي في كي اون entre 15 et on va dire 15 et 20 ans et qui se disent waouh c'est magnifique je veux la même chose et qui justement parfois غادي يفضلوا يتبعوا داك الميدان وما يقراوش الوغ كو تعمر راسك سي سا لو بليز امبورطون قرايتك هي الاولى دخلت لهذا الميدان زعما واخا دابا عندي بنيتاتي ما عمري ما القرايه هي الاولى شنو غادي كتهضري بزاف على القضيه لو باركور ديالك انت والقرايه ديالك مع الناس كتشاركي مع لي فولورز ديالك المتابعين ديالي عارفين الباركور ديالي ولكن ما غاديش نقوليش نهضر عليه دائما زعما متى تجي شي مناسبه ولا تجي هذا تنهضر عليه ولا تنهضر على à travers des conseils ou à travers surtout aujourd'hui le fait que je suis toujours responsable RH en freelance تنهضر على سميتو تنعطي نصائح باش كيفاش نلقى
سميتو الخدمه ولا دي une fois j'avais fait quelques capsules aussi vidéo dans ce sens زعما على حسب. Parlant de tranche d'âge ريتا نشوفوا لي statistiques ديال لاباج ديالك راه عندنا 80.4% ديال النساء و19.6% ديال الرجال. 19 وقيلا يسلتوا يسلتوا مع عيالاتهم باسكو قبل ملي كانت خيبه كنت تنختار دابا غير زهقوا ليك مي سا سيدوي بلوس لا ترانش فيمينين جو بونس لو كونتوني ديالك اللي بلوس ديستيني لا فام لي في اللي متبعين غيتا الدار البيضاء الرباط فاس مراكش واكادير 73.1% الدار البيضاء. انت عايشه في الدار البيضاء غيتا؟ عايشه في الدار البيضاء وحتى المشروع ديالك في الدار البيضاء. اكزاكتومون حتى هو في الدار البيضاء. في البلدان عندنا المغرب فرنسا الجزائر مصر وتونس. اش كدير عندك مصر؟ اش كدير عندك مصر؟ انت كدوي بالفرنسي اش كدير عندك مصر؟ يمكن ما عرفت يمكن مغاربه اكثريه اللي تنشوف سي بزاف ديال المغاربه اللي ساكنين في غير تونس والجزائر مغاربه ساكنين باكزوم فرنسا بزاف ديال المغاربه اللي ساكنين في بفرنسا سميتو مصر ما عرفت. الجزائر يمكن كيفهموا الفرنسي مي مصر انا فاش في مصر فريمون بقيت. Alors, نشوف لي ترانش داج اللي متبعين غيتا حيت هضرنا على لي ترانش داج. Alors, اون ايفي لا ترانش داج الكبيره اللي متبعه غيتا ما بين 25 و 34 سنه. يعني ابارtir دو 25 ans بزاف الناس يسون انتريسي بار لو كونتوني ديال غيتا واش مسهل عليك الماموريه يعني ما عندكش بزاف ديال الفئه الصعبه اللي نقولوا يعني اللي السن ديالهم فراجيل يقدروا يتاثروا باي حاجه. يمكن هادشي يعاون بزاف غيتا باش تعطي الباركور ديالها وتعطي الكونتوني ديالها وهي عارفه بلا لا بيرسون اون فاس غيفهم وغيتفهم وغادي يعرف بلا كاين القرايه وكاين الفلوس وكاين الخدمه وكاينه بوسي وما غاديش يمشي دون لو سونس اللي دوينا عليه تو تالار. Exactement. Alors, Rita, j'ai une question ديما تجيني في بالي par rapport les influenceuses. كيفاش تقدري عندك une boutique tu es responsable RH كما قلتي en freelance. En freelance. Mais quand même c'est خدمه. خدمه tous les jours تكون عندك لا ماشي tous les jours. ماشي tous les jours على حسب ودابا اكثريه دابا مع لو تيلي ترافاي يا بوكو دو شوز كو جو بو فير يمكن ندير من المنزل ديالي زعما ملي ما كانش تيلي ترافاي قبل من الكوفيد كان عندك حتى هو دي ديبلاسمون بوغ الي او ترافاي و سوا دو طون. ولكن انا كنت تنحاول باش سميتو ننظم داك النهارات ديالي على حسب جوستومون لي ديفيرون زونغاجمون اللي عندي. وان بلوس دو سا كاين دابا انستغرام. كيفاش كدير غيتا كتجيري هاد لو بلانينغ اسي انتريسون اسي شارجي؟ ايوا تخصك بزاف ديال النظام باش قبل جينيرالمون سميتو في نهار الحد مثلا تنكون عندي اون بريفيزيون ديال الاسبوع ديالي باش نعرف شنو غادي ندير مثلا 2 3 وباش ننظم باش نقدر ندير كل حاجه. مي بعد المرات راه تكون شويه ديال الاحتكاك ودلا بريسيون. شنو نقولوا للمراه اللي بحال كاين بزاف ديال العائلات في الشركه ديالك عندهم اون بيتيت فامي عندهم وليدات عندهم الخدمه الاولى عندهم الخدمه الثانيه بارفو عندهم خدمه وحده وصعيبه. شنو هو لو ميساج كون بو ترانسميتر هاد لي فام اللي بارفو elles se sentent quand même épuisées؟ سي لو ميساج كو اللي بغيت نوصل زعما هو زعما المراه راه عندها بزاف ديال لي ريسورس et elle est multicasquette. On a les femmes elles ont cette faculté là de faire beaucoup de choses. Il faut juste que تكون عندها الثقه في النفس وتسمع la petite voix intérieure اللي غتقول لك يمكن لك ديرها هي سير دير داكشي اللي باش داكشي اللي بغيتي. مي حنا كنا عندنا هذوك لي كرويونس ليميتون تقول لا ما نقدرش لا ما نديرش وتيخلي بعض المرات ما المراه ما توصلش داكشي اللي بغات توصل ليه. ولكن زعما العيالات اللي تيقول لك لا حكرتوا علينا حنا كلشي خاصنا نديروه الرجال ما يديروش. كومون غيتا تاريف فريمون ا اكيليبري تو سا ما بينك وبين راسك اي ترومبي اي لو سبور الخدمه لا ميزون لا مامون زعما ليبوز كيفاش غيتا elle arrive à trouver l'équilibre ou ça le dérange pas elle se sent pas épuisée parce que لما تلاقاو معاك tu es toujours rayonnante et ديما ما عندكش دي زابارونس واخا تقولي لنا شنو ما تنشوفوش. Non mais c'est الحمد لله il y a l'énergie en fait l'énergie on est fait d'énergie donc j'essaie toujours le soir de me ressourcer de dire et moi je suis une personne très active. كيفاش انت ressourcer غيتا؟
نتغوسورسيو je fais de la respiration. D'accord. Je fais de la respiration quand je sens qu'il y a beaucoup de pression. J'ai appris à bien respirer. J'avais fait il y a quelques années une thérapie énergétique qui m'avait beaucoup aidée. Et justement, lâcher prise, pour pouvoir, on va dire, lâcher la pression. كيفاش الواحد يقدر هاد الريسبيراسيون باش C'est des exercices très simples de respiration, d'ancrage. On met les pieds bien, رجلين bien في الأرض باش تحس بأن le contact avec la terre et il faut bien respirer pour pouvoir en fin de compte évacuer toutes les ondes négatives. D'accord. En plus de ça, il y a une bonne partie bien-être dans la vie de Rita. Quand je vois sur la page Instagram ديالك, Rita fait beaucoup de sport. Oui. Alors Rita pour les femmes, il y a deux مشكل مع البيانات ديالهم. الماكله ديالنا دابا مابقاش زوينه. الجسم ديالنا ولا ديما خاصو ديتوكسيفيا باسكو عامر بلي توكسين اللي كناكلو tous les jours. لو ترونسبور لا بوليوشن الستريس بزاف ديال الحوايج ولاو دابا تيديرونجو لو بيانيتر ديال لا فام. كيفاش غيتا elle arrive vraiment à تحيد هادشي كامل تعيش مع لو كور ديالها تو لو شوشوت tu fais beaucoup de sport. كيفاش يقدر الواحد يدير هادشي كامل باش يخلي الجسم ديالو حتى هو اون فورم ويغفليتي المورال ديالو حتى هو؟ لو سبور تنحاول نديرو في الصباح باش قبل ما نبدا النهار ديالي تنديرو تنحاول نديرو دابا سي فري كو دابا لي سال دو سبور اكثريه فان كلشي مسدود بعدا في مدينه الدار البيضاء. لا حتى ملي كانوا لي سال دو سبور حاليا كانوا لي فام ايزون دو بروبليم في البلانينغ ديالهم. انا قبلت انا كان مي كنت نديرو سميتو في الاخر العشاء دائما كان عندي انا مشكل زعما تنبقى داك الساك تيبقى في الكوب تنقول لا انا تعطلت في الخدمه على عاوتاني ندخل للدار عاوتاني خصك تشوف مع سميتو العشاء تشوف مع وليداتك سميتو القرايه ديالهم لي دوفوار دونك وتتكون ديجا فاتيغ ما تتبقى لكش لينيرجي باش ديرو. دونك لقيت هذاك التوقيت ديال الصباح قبل كنت نديرو مي كنت زعما سالاري كنت نديرو بكري 7 الصباح تتنقاني في لاصال. كنت نبدا باش كنت 8:30 كنت واحد شجعت مع واحد الصديقه ديالي وكنا هكا وكنا خدينا لو ريتم باش نبداو نديرو سبور كل 3 مرات في السيمانه وخديتو بحال تتولي بحال ان بوزوان تتولي بحال واحد خصك دير اللي ما السيمانه تدوز ما درتيش سبور بحال تتناقصك شي حاجه. Donc ولات زعما بحال جو مسوي habituée à pouvoir à bouger à évacuer. En fin de compte le sport me permet aussi d'évacuer le stress. Et pour la femme d'abord شنو تنصحي la femme en général pour retrouver داك le bien-être ديالها؟ احنا ديال la respiration ديال le sport. pour retrouver داك المال دابور سي لا فولونتي. الواحد اي حاجه اللي بغيتي ديرها اللي ما كانش عندك الرغبه ما غاديش ديرها واخا تقول لا تنقى دائما تنقى واحد اون اكسكوز تقول لا ما يمكنش لا ما عنديش الوقت لا مي اللي بغيتي فريمون شي حاجه غتنقى لها الوقت. كما واحد راه حنا بحال اللي قلت لك حنا العيالات راه حنا طموحات قدات وبتكون عندنا اللي بغينا شي حاجه ديال بصح راه غادي نديروا المجهود كله باش نوصلوا ليها. دونك اللي بغات المراه هي خصها تنظم راسها تبدا بعد مرات واخا مره هي في السيمانه تاخذ داك المذاق ديال وتحس بان داك سميتو واش تحس براسها مرتاحه وخصها يفو بيرسيفيري شويه بشويه وهكاك غتنقى لها بين 12 جوج. بعد مرات راه يمكن لك اللي تيكون عندهم ان بوز ديجوني يمكن لها تمشي دير الرياضه ديالها كل واحد وعلى حسب البروغرام سميتو التوقيت ديالو هي خصو ينقل اللي بغى راه غادي يديرو. والوليدات كيفاش طول جو خاص تعطيهم وقت وتجلسي معاهم وتهضري معاهم كيفاش تخرجي هذا الوقت غيتا؟ اجي بصح انا كنحاول نبقى معاك حل ما فهمتش البلانينغ تاعك كيفاش يشد من الصباح حتى العشيه. وبحال اللي قلت لك ما يمكنليش ندير هادشي كله في نفس النهار. تدير حيت تنقول لك راه بعد النهارات مثلا بحال ناخذوا مثلا اليوم اللي راه سميتو راه غادي ندير يمكن لي نتريتي دي شوز باغ تليفون باغ ميل ماشي لا بدا نمشي المحل ديالي عندي واحد السيده اللي عندي دي فوندوز اللي غادي حتى هما تيتكلفوا بالمحل. دونك انا غادي نسير داكشي زعما من بعد مرات من بعيد زعما ما يمكنش تكوني هنا وهنا وهنا ما يمكنش خصني ندير بزاف ديال الغيسات. غيتا
كديري بزاف ديال الاعمال الخيريه كنشوفها شي في لي ستوري ديالك في انستغرام ديالك بزاف ديال الخير tu fais beaucoup de bien عاودي لي زيكسبيريونس اللي كديرهم طونك انفلونسوز واش هادشي كديرو غير بور elle ولا كديروا باش تاثر على الناس باش يتبعوها يديروا بحالها ولا داخل في الباركور ديال داخل في الكونتوني اللي خاصو يكون ديما منوع في لاباج انستغرام كيفاش زعما كنشوفوا بزاف ديال الاعمال الخيريه اللي كديرهم بزاف ديال الحملات الخيريه كيفاش غيتها لا يوليدي المره الاولى باش تبدا في هذا الشيء وكيفاش تستمريتي فيه وكل مره كتستمري فيه واش ديما كتقلبي على واحد النوع فئه معينه تعاونيها ولا كتعاوني الناس كلهم اون جلوباليتي ولا متخصصه في واحد النوع ديال الفئات اللي كتعاونوا غيتها اول حاجه عندي تنعاون الاطفال هما زعما عندي اون سنسيبيليتي بور لي زانفون اي بيان سور ابري لا فام لا فام انا قبل ما ندخل لهذا الميدان ديال السوشيال ميديا كنت في واحد الجمعيه ديال العيالات اللي هي انترناسيونال كاينين بزاف ديال لي كلوب في انيرويل سميتها ودايوغ تا مي بارون فيزي بارتي دو سيت اسوسياسيون اي c'est-à-dire que هادشي كان عندنا تقريبا في العائله c'est-à-dire ديال هذاك لو دون دو سوا لو بارطاج ايدي لي زوتر زعما سي بحال قلتي تربيت فيه اي وسميتو مي سي فري كو داكشي في السوشيال ميديا ما كنتش ماشي زعما كنت مع المرات تقول ملي تدير الخير خصو يكون مستور وهذا هادشي تتكون عندنا حنا في اكثريه الفكره وحتى في الدين ديالنا تيقول لك زعما تدير شي حاجه تديرها مستور ولكن زعما واحد العامين هادي فين قلت مع راسي راه مكلين زعما ناثر على واحد اخرين علاش تنبارطاجيو بزاف د الحاجات علاش ما نبارطاجيوش حتى هادشي بان الواحد كله يعاون على حسب استطاعته معلوم وممكن عندنا وسيدي شركات تيتبعونا كلهم حتى هما يعاونوا وحنا نكومونيك بوغ اون ميم طون زعما سي دو ميسينا سادير واحد السيده كانت تتبعني وقالت لي واحد السيد راه محتاج وكان il avait eu des quadruplés وكان مشات له ما بقى بلا خدمه وكانت طلباتني باش نعاونو قالت لي كان يمكن لك دير ان ابل دو دون في لا ستوري ديالك وبيان سور كان خصني نشوف واش هادشي حقيقي ولا لا دو صيفطت لي المعلومات كلهم تاكدت بان داكشي كان حقيقه جي في ان ابل دو دون للناس اللي كانوا شاركوا والحمد لله كان داكشي زعما جاي ساتيسفاكسيون زعما تري امبورطونت ومشيت حطيت له داكشي كلشي في دارو كان هو ساكن فيه في واحد البيت بسيط زعما مع كان عنده ديجا ولد وبقاو له هو كان مات له بنيته بقاو له 3 البنيتات والحمد لله زعما سيتي une grande satisfaction d'avoir pu aider une personne comme ça donc الحمد لله très bien ومن تماك وبديتي في لو باركور اون فادير الخيري الحمد لله جيسي دو تنحاول نديرو ماشي ما يمكنليش نديرو دائما ولكن زعما بعد الخيريات نحاول غير قصه اثرت فيك بزاف وكنتي بغيتي تعاونيها وما لقيتيش ليها الجهد وي مع المرات في واحد لا بيريود ديال لو كونفينمون كان يافي effectivement il y a eu beaucoup de femmes qui ont été battues au niveau de on a eu plusieurs enfin la violence envers les femmes elle a augmenté parce que كلشي كان في البيت ديالو مع راجلو ومن بعد راه شنا راه le taux de divorce d'ailleurs après je pense il a augmenté après pendant le confinement et كانت عندي j'avais fait il y a eu une association qui avait enfin elle a toujours existé ديال les femmes battues et وكان واحد le numéro qu'il fallait appeler وكانوا داروه في بزاف ديال المدن في المغرب جو سي با واش كنتي عارفه هاد وكنت هضرت عليه في لي ستوري على قلت فوالا راه زعما سي ان فينومين مونديال سيتي با كو ماروك سا سي باسي دون زعما في البلدان في العالم كامل لا فيولونس a augmenté pas qu'envers les femmes même envers des enfants parce que الواحد تيبقى كان معصب ومجنون في واحد البيت صغير هذا كان on a remarqué c'était des conséquences ديال هذا الحجر الصحي وكانت واحد السيده كانت سميت هضرات معايا في بار ميساج وقالت لي بان جارتها كانت فريمون مأثره بزاف ومعذبه باسكو كانت فريمون سيتي اون فام باتشو وزعما هي ما كانتش ساكنه في الدار البيضاء وقالت لي عافاك واش يمكن لك تعطيني المعلومات وقلت لها قالت لي باسكو هي ما غاديش تقدر تمشي وتعيط دونك هذه كانت اثرات عليا وكنت اللي كانت عندي الاستطاعه باش نعاونها كان اللي كنعاونها Très bien. Alors, on va continuer Margrethe, on va continuer le portrait marocain d'Elk tout de suite après la pub.
ورجعنا معكم مشاهدينا لو بورتري ماروكان ديال غيتا أقصبي. بغيتي غادي نسولك الا كنتي اغنيه مغربيه شنو اغنيه تكون؟ لا غيتا مولاتي كانت ساهله يا غيتا. ولا كنتي فيلم مغربي شنو فيلم تكون؟ فيلم مغربي ما كاينش فيلم فيه غيتا. لا ما كاينش فيلم لا جاتني الفيلم مغربي. انا كان واحد الفيلم كان اثر عليا شويه مي كنت سيت جو سي با واش ممكن نقولوا سيتي لو فيلم ماروك مي كان خرج ديال ليلى مراكشي. سيتي كان واحد الفيلم اللي زعما كان يغولات هذا الشيء ديال لي كوش سوسيال. بزاف ديال الناس كانوا اثر فيهم فيلم ماروك يمكن حيت كان اول فيلم كيهضر على واحد الطبقه اجتماعيه اللي حنا ما كانش كلشي كيعرفها على واحد الحياه اخرى كانت في المغرب اللي ما كناش بزاف كنعرفوها بوتيتر اكزاكتومون. مي غير انت كنتي في هذيك كنتي من اليوتي جايتي في اليوتي الا نورمالمون ماروك جو بونس شي حاجه كنتي عارفاها قبل. كنت عارفاها ولكن باش تشوفها في التلفاز زعما في لو غران ايكران سيتي ان فيلم كي ا زعما كي ان امباكت في هذيك لا جينيراسيون اللي كنا حنا فيها محتنا هذيك لا بيريود كنا سيتي لا بيريود دو 18 ans دونك سيتي كنا اون بلان كنت زعما بحال عشنا دوك لي زافونتور وشفناهم كان بزاف كانوا الناس امبرسيوني بار لي زافونتور ديال لي زادو. ولا كانت غيتا مغني او مغنيه مغربيه؟ مغنيه مغربيه اللي نقولوا اللي هذوك الكلاسيك سميره بن سعيد لا ديفا ودابا لا جون منال جو تروف qu'elle a beaucoup de talent. وي منال اللي تري تري منال اوسي اللي حتى هي كنشوفونا ولات اسا اكتيف حتى هي في مواقع التواصل الاجتماعي. اكزاكتومون جو تروف qu'elle c'est une fille qui a beaucoup de talent donc je lui souhaite beaucoup de succès. انت غيتا ديما منحازه للمغنيات اللي كيغنيو على المراه. شنو انت ديما كتنحازم tu préfères ديما لي شونتوز اللي كيغنيو على المراه؟ اكزاكتومون باسكو انا دائما جو ميليت بور لا فام. فوالا هادشي زعما وهاد الحاجه كاينه بارمي لي كوز اللي كتدافع عليهم بزاف غيتا هي لا فام. ديما غيتا كتهضر على لا فام خاصها تدير خاصها تفعل خاصها سميتو واش في انستغرام هي لا كوز برينسيبال عندك في لاباج ديالك؟ لا سي با enfin la cause principale ماشي هي la cause principale mais أنا حيت la femme parce que je suis d'abord une femme donc forcément je parle de la cause d'une manière زعما بصفة عامة تنهضر عليها زعما المرأة بحيث المرأة عندها بزاف ديال لي كاسكيت عندها هي تتكون تخدم هي elle est épouse elle est mère elle cuisine. Elle cuisine, c'est la mythe, tout ce qui est parfois décoration, elle a aussi, donc elle a, فالما حطيتها راه تتحط المرأة المغربية. دونك لا بدا خصنا نعطيوها القيمة اللي خصها تكون عندها. ولا كانت غيتا ممثل أو ممثلة مغربية؟ ممثلة ولا ممثلة مغربية؟ تتعجبني سامية أقريو تجيني سي إنسانة اللي تنعرفها ديجا شخصيا فوالا جو ديغي. ولا كانت غيتا مدينة مغربية؟ مدينة صعيبة يجي تجي سهلة ولكن مدينة غادي نقول الدار بدا باسكو تنسكن فيها. منين لوريجين ديال غيتا؟ من فاس ولكن ما عمري ما عشت فاس ولكن الطفوله ديالي كنت نمشي دائما. غيتا كان عندك خوت دي فريغ سيغ؟ عندي دو فريغ وي. بنتي لا في اونيك ليني ويونيك. الوغ عاوديني شويه على لونفونس فاس شنو هما لي سوفونير اللي عندك فاس؟ كنت نمشي بوندون لي فاكونس باش نمشي نزور مع سميتو جده ديالي اللي كانت ساكنه فاس الله يرحمها جداتي اللي كنت قريبه منها بزاف واللي تعلمت منها بزاف الحوايج. هي اللي هادو سي كومون دي دي سوفونير دونفونس اللي دوزتهم تما. تري بيان. الوغ غيتا مكملين معاك دوينا على بزاف ديال الحوايج زوينين الشخصيه ديال غيتا دوينا على لاكوز ديال لا فام دوينا على الخير اللي درتي. دابا غنمشيو ندويو على الحوايج اللي كيقلقوا شويه وبابالي ان بو ديال الغوتور ديال الناس اللي عندكم كومونتير وانا نعطيك اليوم الكره باش تجاوبيهم. فقره الكره عندك. ورجعنا معكم مشاهدينا وغيتا الكره عندك باش نجاوبوا على بزاف ديال الحوايج والانتقادات اللي تيكونوا في انستغرام. بغيت نسولك غيتا بيان سور كان عندك كونت بريفي ولا بوبليك سكي في وليتي اكسبوزي للناس فاشينيستا كي كوميم تري كونيو في المغرب. بارفو بزاف الناس كينتقدوا لا بيرسون يمكن نعتبروها ميشونستي يمكن نعتبروها اي حاجه مي كاين بزاف ديال الانتقاد بارفو الشكل ديال غيتا. شنو كتجاوبي هاد الناس هادو؟ على حسب
انتقادات الحمد لله ما تيجونيش بزاف الحمد لله. مي بعض المرات بحال اي واحد غادي تيجيو اما اللي كانت في المستوى غادي نقدر نجاوب زعما نجاوب لواحد وشحال مره جاوبت وبحال اللي الواحد بحال يحس براسو راه بان بحال اللي تندم. وبعض المرات اللي تنحس بان راه زعما فات الحدود بحال اللي تنقولوا ما تنجاوبش كاع باسكو تنقول بلاش. مي بعض المرات بحال اللي قلت لك راه نعطيك واحد المثال. واحد المره واحد السيده كتبات لي عارفه راسك خيبوعه بحال هكا دونك وانا درت عليها واحد لا ستوري ماشي بس اثرت عليا لا باش نهضر على داك جوستومون داك لو سيبر هارسيلمون لو سيبر بوليك اللي تيكون في السوشيال ميديا واللي يمكن له ياثر التنمر اللي يمكن له ياثر على الشبان اللي كيكونوا مازال ما عندهمش داك الثقه في النفس اللي يمكن له ياثر عليهم. وكنت درت واحد واحد الموضوع عليه في لي ستوري وقلت بان الواحد راه انا دخلت لهاد السوشيال ميديا بواحد كومونتي شرب عقلي وكنت عندي ديجا الحمد لله الثقه في نفسي ماشي بحال شي وحده اللي تدخل ليه وهي مازال صغيره ومازال الشخصيه ديالها ما تكونت. وهذوك بعض المرات هذوك لي كومونتير يمكنوا ياثروا على الشبان على تيكونوا مازالين في سن المراهقه. وسورتو بعض المرات يكونوا هذوك لي سورتو لي جون بعض المرات يكونوا عارفين هذوك الناس يديروا دي فو كونت باش بعض المرات ينتقموا منهم. دوك هذاك الشيء يمكن ياثر بزاف على لي بيرسون. مي الحمد لله كتجاوبيهم كلهم ولا كتجاوبي غير وحده ولا ما كتجاوبيش كاع بارفوا ولا بحال اللي قلت لك انا تنحاول نجاوب ما عندكش مشكل تجاوبي واخا يكون كومونتير لي ميشون لا بحيث نقول هذه حريه التعبير مي خصها تكون زعما بالاحترام. زعما اللي كان واحد غادي يجي بحال نقولوا يعيرك بلا هذا غادي نسولوا علاش زعما لماذا. نحاول نشوف التفكير زعما علاش باش يخلاه باش. وهذيك السيده من بعد كاع طلبت مني المسامحه قالت لي اسمح لي ما حسنتي ما جبتينيش واحد الميساج ديالي وهي بهذيك هذا بغات تخرج لا فيولونس واحد العنف هكاك زعما عمر ما لقيتي واحد النهار قلتي صافي عييت من هاد الناس غنجاوب فيهم وعييت كاع من انستغرام واللي بغى يكتب شي حاجه يكتبها سي با نورمال. ما عمر ما جاك هذاك لو كو دو كولير؟ لا لو كو دو كولير ما عمرو ما جاني. هي بعض المرات يمكن نعيا زعما حيت كومام يا بوكو تكون عندك داك لا بريسيون بزاف بحال قلتي ديال بزاف الحاجات خصك ديرهم وعاد انستغرام خصك هذيك لا كرياسيون دو كونتوني باسكو راه الناس ما تعرفوش بان قبل ما تشوفي شي فيديو ولا تصويره راه بزاف ديال الخدمه راه دارت قبل باش توصل لهذيك النتيجه اللي غادي اللي تتبوستيها. وخصك التفكير شنو كيفاش غادي ندير شنو فين غادي نصور فانا بلاصه شنو غادي نلبس شنو غادي نقول بزاف ديال الحاجات اللي خصك تفكر عليهم مع راسي. بعض المرات شي بعض الاوقات غادي نعيا وتنقول غادي ندير واحد البوز واحد دو جور ولا يومين 3 ايام ما غاديش نبارطاجي شي حاجه باش نرتاح. تتوقع لي بعض المرات في اطار الانتقادات السلبيه اللي كيجيو لغيتا بزاف الناس نعتوك بالتكبر انك انسانه متكبره ومغروره. وانا نقول ما تعرفونيش علاش الناس عندهم هاد الفكره على غيتا؟ يمكن على حسب يمكن الهيئه زعما الواحد ملي يشوفك زعما يمكن بحال اللي قلت لك انا دائما ملي كنت صغيره كنت يعجبني نتهلا في راسي بحال اللي قلتي ونكون لابسه مزيان. مي هذه دائما كانت فيا مي اللي تعرف هي انا زعما تنعطي سميتو الخاطر لاي واحد وتنتواضع مع اي واحد. انا اللي قال لي هذا الشيء سيكون ما تعرفنيش. انا غير كنشوفوا بزاف ديال الناس كيديروا دو كونتوني مؤخرا اللي شويه تافه فيه المضاربات فيه البوز فيه المعيار بعضيات فهم فيه. شنو كيبان لك في هذا الشيء في لي انفلونسرز دابا اللي كيطلعوا باش كيطلعوا النومبر ديال لابوني اللي عندهم في انستغرام؟ بزاف ديال الناس غادي يمشيو انهم يخلقوا قصه مضاربه مشكل بالعاني غادي راسها غادي تطلق بالعاني غادي راسها مضاربه مع راجلها ولا شي حاجه باش تطلع لي زابوني ودير لو بوز.
انا نقول هذا هو ماشي سي با سا ماشي هو هذا هو الهدف لا كوميونيتي زعما c'est-à-dire aujourd'hui la communauté زعما ان كونت انستغرام سي دابور جمعيه ديال الناس اللي تتبعك ما حيت كاين شي حاجه اللي تنقاوها فيك زعما مي هادشي باش هذا بحال يقولوا ديال التبرقيق انا ما عندي زعما بور ما عنده حتى فائده اما بحال من الناس بحال ملي تيوقع شي باز ولا هذا الناس تبغي تعرف شنو واقع وغادي تدخل لهذاك لو كونت ماشي اون فان كونت بحال هذوك الناس راه تيربحوا واخا تيديروا هذاك لو كونتوني نقولوا ماشي في المستوى هما الهدف ديالهم هو باش يكبروا كيوصلوا الهدف ديالهم في الاخر هما تيوصلوا ولكن الناس واخا ما غاديش يعجبهم ولكن تيتبعوهم هذا هو اللي سميتو لي كونتراديكتوار سيدير كو بزاف الناس غادي باكزومبل غادي ما تتعجبوش شي واحد ولا شي وحده غادي يكريتيكيوها ولكن تيتبعوها هادشي اللي زعما جو تروف اذا هذا الغلط ديال المجتمع ديال المتابعين هما اللي علاش هما اللي غادي يعطيو اهميه لهذاك الحاجه هادشي كيأثر على لي زانفلونسوز عندهم دو فري كونتوني ما تاثرش باسكو من بعد جو بونس كل واحد المتابعين عندهم هذيك لا فاكولتي دو ديسيرنمون تعرفوا يميزوا بين اللي غادي يصلح لهم واللي ما غاديش يصلح حيت كل واحد حر انا يمكن لك ما عجبكش شي حاجه تندير حر ما تبعنيش وبحال كذلك وخد اخر زعما بلا ما نكريتيكي حيت كاين دي كونتوني pour chaque cible voilà alors غيتا في المحل ديالك كاين دي مارك وكاين بزاف ديال لي زارتيكل اللي هما الناس نعتبرهم شويه غاليين ولا ماشي شويه بزاف في الثمن غيتا كتحط دي برودوي كي سون تري شير بالنسبه لا موين ديال المغاربه باش يقدروا يشريوهم بزاف الناس كينتقدوا هذه المساله ان غيتا غادا في الباركور انستغرام ديالها باش تبيع لي برودوي اللي كتجيب لهم اي سون اكسيسيفمون شير شنو ترد لهاد الناس شنو غنرد على هاد الناس اولا سي مش على حسب حتى انا عندي ماركات دونك انا بحال تنعرفوا بان ماركات نجيبهم من اكثريه من فرنسا والثمن اللي كاين في فرنسا تنحاول نديرو نفس الثمن تقريبا في المغرب دونك اللي تعرف هذوك الماركات عارف بان هذاك الثمن هو اللي هذا وبحال حنا عارفين بان باش نامبورتيو زعما لي فيتمون حنا عندنا دي دروا دو فري دي دروا دو دوا اللي عاليين وهذا دوك نورمال لابد غادي الثمن غادي يطلعوا له بدا شويه وانا واخا هكاك تنحاول هذاك باش نقرب ماكسيموم الثمن اللي كاين في اوروبا زعما في فرنسا البلاصه فين تيتباعوا داك الماركت غيتا ما عمرك بديتي شي قرار وندمتي عليه واحد لا جامي قلبي مزيان غيتا قلب مزيان باسكو واخا الواحد سا سيغ ريان دو ريغريتي واحد داك الندمه تتبقى فيك هذيك لا رونكور وتتقول علاش وتتبقى تغوساسي داك الحاجه صافي تقول لي درتها تجيك غادي تكون تجربه ونحاول نتعلم منها وغنزيد لقدام باسكو اللي بقيتي تشوف دائما اللور ما غاديش تزيد لقدام لا فورس ديال يمكن ما ضيعتيش وقت باش تنمي عليها مي قلتي بينك وبين راسك ما كانش خاصني نديرها بالاغلاط تنتعلموا شحال مره الواحد ممكن تقول مع راسو لا ندمت ما درتش هذه الحاجه اللي كان درتها بحال هكا ولكن دابا دازت خصك تتعلم باش ما تبقاش تزيد تفيد منها وباش ما تعاودش ديرها تري بيان غيتا باقي مكملين معاك وغدا عندك دقيقه وحده باش تجاوبي على كاع الاسئله ديالي فقره تجاوب في دقيقه ورجعنا معكم مشاهدينا وجاوب في دقيقه وغيتا عندك دقيقه واحده باش تجاوبي على الاسئله ديالي سي بارتي كتاب قريتيه واثر فيك Notre deuxième vie commence quand on sait qu'on en a qu'une. انت مع او ضد عمليه التجميل؟ لا مع زعما اللي كان عندك شي واحد شي مشكل وما حش ولا ما عندكش مشكل غير نو لي انا خصها تكون زعما في واحد الاطار زعما يكون بريسي مي او اهم حاجه هو تكون انت ثقه في نفسك وتكون مرتاحه مع راسك ما ديرهاش اللي كنتي غديرها ما ديرهاش باش على ود شي حاجه ديرها حيت انت ما مرتاحاش مع راسك شي هوايه باقي ما اكتشفتيهاش في غيتا
موهبه يلا موهبه يمكن الرسم. واش غيتا كتخاف من العين؟ واش غير تخاف من العين؟ معلوم تنخاف ولكن تنقرا بزاف القران باش نتحصن. ايقونه الجمال ليكون دو لا بوتي في المغرب. ليكون دو لا بوتي في المغرب زعما ما نفكر. هادي درتي لي يلا ما بكاينش الوقت غيتا. ولا ما جاتني حتى وحده في البال. حتى وحده زوين في المغرب. لا كلشي زوين. كلشي زوين ولكن يكون ما حتى واحد ما طاح لي في البال دابا. واش كديري فوتوشوب للتصاور ديالك؟ فوتوشوب لا. تصور كلهم شغل طبيعي. لا تنقاد لا لومي ماشي قلتي فوتوشوب مي جوتيليز دي ابليكاسيون اللي غادي نقاد فيهم لا لوميير نقاد فيهم هذا ولكن فوتوشوب بالضبط لا. تري بيان ريتا بون كان عندي بزاف الاسئله اللي حيت فكرتي بزاف ما قدرناش نقولهم كاملين مي ماشي سي با غاف. لا مي خصني نكون مزروبه حيت انا عرفتي البرج الميزان ما تنقدرش نترونشي بزاف. عرفت لا وحتى غيتا عندك واحد التمبيرامون تري كالم. Tu prends toujours le temps pour faire les choses, peut-être pour les faire bien. Voilà, pour les faire bien. Ça fait partie de ma شخصية ديالي. ماشي بحال دوك الناس اللي كتلقايهم تياكل بالزربه تيمشي بالزربه تيسوق بالزربه غيتا elle va à son rythme. Elle va à son rythme. Très bien. Même si elle fait beaucoup de choses. Mais elle va à son rythme. داكشي علاش شويه réussir les choses كاملين. Alors غيتا غنكملين معاكم ما غتبقايش انفلونسوز وغتولي فولوور فقره انت الفولوور. ورجعنا معكم وغيتا ما بقاتش انفلونسوز ولات فولوور. غيتا غنمشيو نشوفوا شنو كتبعي شويه في السوشيال ميديا. غادي تجاوبينا بكل صراحه داكور وبكل مصداقيه. بكل مصداقيه بكل صراحه. غادي نخليو الدبلوماسيه ديال غيتا اقصبي على دو كوتي وغادي نكونوا شويه بلو ترونشون. ما نبقاوش برج الميزان دابا غنمشيو شي برج واحد اخر. برج اخر البرج ديال الثور يمكن لو طورو لا ماما راه لي سكوربيون ولكن لي تري جونتي. تري بيان. تحيه لماماك حتى انا سكوربيون. شكون الانفلونسوز اللي ما كتفلتيش لي ستوري ديالها ولا ديالو؟ سوفون تتعجبني مونيا سنهاجي دوجا بالخياط هادو سي دي في كو جيم بيان. شكون الانفلونسوز ولا الانفلونسور اللي كيعجبك لو ستيل ديال اللبس ديالها؟ تتعجبني فرح فغابيون دايا سي اون تحيه ليها. تحيه لفرح. شكون الانفلونسوز ولا الانفلونسور اللي كيعجبك لو ستيل دو فواياج ديالو كتبعيه بور لي فواياج ولا كتبعيها بور لي فواياج؟ Aya Abakil, comme elle est dans le voyage avec son mari qui est pilote donc très bien. Rita, c'était un moment super sympa avec toi. Merci. J'ai passé un bon moment avec. Et on a vu la femme dans toute sa splendeur. Merci. المرأة المغربية المرأة والقادة. شكرا. تبارك الله عليك. شكرا. Toutes les femmes, je pense, خاصهم ياخذوك انت comme modèle. La maman, bien sûr la maman, l'épouse, salariée, salariat, l'entrepreneuriat, l'influencing. شو باقي مازال ريتا؟ ندير الماركه ديالي ان شاء الله. ان شاء الله. نطلب الله هذا هو. ديال البريت ابورتي؟ ان شاء الله اللي بغى الله. ان شاء الله مرحبا بك ولبسوا لي كرياسيون ديال ريتا avec grand plaisir. ان شاء الله. Alors merci beaucoup Rita. Merci que tu as accepté l'invitation à l'émission. Merci de m'avoir invitée. Shukran, c'était un très bon moment. Merci beaucoup. C'était un plaisir partagé Rita. Merci. Et bien sûr avant de finir une story. Bien sûr. En direct في l'émission. باش نعرفوا الناس اللي ما كيعرفوش ريتا على الطريقه باش غيزا كتبريزونتي لي شوز في انستغرام ديالها. ناخذ التليفون ديالي. Bien sûr. وانا كنقول لكم نتلاقى معكم الحلقه الجايه دائما في برنامج Followers. Bonjour à tous. Alors là, je suis en direct du plateau de Chada TV, ma petite Sem. Shukran. Merci à toi Rita d'être venue. Sur l'émission Followers, c'était une super émission. Et donc voilà, Inch'Allah, j'espère que mon passage vous plaira dans l'émission Followers.